خوتي خواتاتي السلام عليكم، وكنتمنى للجميع بالصحه والسلامه ان شاء الله، والله يرفد علينا هذا الوباء، ونتمنى ان شاء الله الجميع يكون على خير وبخير. جيتكم بموضوع جديد، فيديو جديد. هذا الفيديو هو حول الناس المقيمين في اوروبا بصفه غير قانونيه والمعاناه اللي كيعانيو منها. غادي نتابعوا واحد الفيديو قصير، وغادي من خلاله غادي من بعد ان شاء الله الفيديو غادي نعطيو بعض النصائح وبعض الارشادات للشباب اللي كيفكر انه يجي لاوروبا ويخاطر بحياته ويسمح في عائلته وفي والديه ويجي لاوروبا ويعاني واحد المعاناه كبيره. خوتي نخليكم تتابعوا الفيديو ومن بعد نتلاقاو من بعد. هنا يا اخي 12 عام هنا هنا في خوزيرات. هنا في خوزيرات اخي. اذا كتعيشوا في العشيه كتجيو تفرجوا هنا. كنجيو نفرجوا هنايا باش كنخلصوا الكريوه ديالنا وكذا والمعيشه وهذه وكذا. فهمتيني ولا؟ باش كنخلصوا الكرا ديالنا والمعيشه وكذا. الخدمه ما كايناش. انا 17 عام ما خدمت وانا كنتقيد عندهم اخاي. والو ما جابش الله. ما جابش الله اخاي. وعندك الوريقات العيدا عندي الوريقات. انا قاتل 5 سنينات اللي قاتل هنايا. ومالو ما جابش الله. والو اخاي ديالي هذه المساله ني معاونه ني هذه من غير هادشي هذا والو. غير هادشي هذا. اذا ما بعتيش في العشيه ما يجيبش ربي مصير. صافي ما يجيبش ربي مصيرف. هذا معلم مع من كتسمع مع مغاربه. لا كتسمع مع مغاربه ديالك. حنا كناكلوا الخبز مع خوتنا. هذا ما غير مغاربه وما غير يجيبش. خوتنا اللي كناكلوا معاهم الخبز. اما الكوار ما كناكلش معاهم الخبز. لا خاي صافي شوف شي واحد اخر عاود. خوتي كما شفتوا المعاناه ديال الناس اللي كتعاني في اوروبا في وضعيه غير قانونيه، وحتى اللي عندهم القانون ديالهم. ناس كتجي لاوروبا ما كتلقى ما دير، ما كتلقى ما تخدم، كتكون بانيه واحد الاحلام انها غادي تجي لاوروبا، غادي تلقى الخدمه، غادي دير، غادي تفعل. وفي ملي كتاخر ملي كتجي وكتلقى الواقع والحقيقه، كتنادم على الحال وكتصدم وكتحطم في نفس الوقت. دراري كيجيو مساكن كيقطعوا البحر، ما كيعرفوش يوصلوا ولا ما يوصلوش، كيسمحوا في عائلتهم، في والديهم، في خوتهم، في عائلتهم بصفه عامه، وكيجيو وكيلقاو واحد المعاناه اللي هما في غنى عنها. خوتي المغاربه اولا الجزائريين اولا التونسيين، اي واحد قبل ما يقدم على شي خطوه انه غادي يجي لاوروبا يفكر 100,000 مره قبل ما يجي. اجي يجي لاوروبا، انا ماشي ضد انه يجي، ولكن يجي بصفه قانونيه، يجي بتجمع، يجي بالفيزا، معزز مكرم، يعرف راسو انه غادي يجي، غادي يخدم وغادي يلقى فين يسكن. ماشي يجي غير هكذاك ومن بعد ما يلقاش فين يسكن، ينعس تحت القناطر ويبقى ينعس في الشوارع وما يلقاش اللي يعطيه ياكل، يضطر انه يسرق ومشاكل من هنا والشرطه بزاف ديال المشاكل. لذلك الاخوان كنتمنى من الشباب ديالنا انهم يفكروا مزيان قبل ما يجيو لاوروبا. اجي، ولكن مازال كنقولها بصفه قانونيه. ماشي غادي تجي تكرفص، كتخلي والديك وتخلي عائلتك وكتقطع البحور وكتغامر بحياتك. واش غادي توصل ولا ما غاديش توصل؟ اخوان ديالنا هنايا في اوروبا بزاف ديال الناس كيمشيو غالطين انهم غادي يجيو لاوروبا غادي يلقاو واحد الجنه ويلقاو واحد الارض مفروشه بالورد. هادشي غير وهم فوهم. الانسان كيجي لهنا لاوروبا ما كيلقى ما كيدير، اما كيبقى ينعس في الزناقي، اما بزاف ديال المشاكل اللي كيعاني بها من هنا. حنا ما بغيناش حنايا خوتنا انهم يجيو ويعانيو، ما بغيناش خوتنا انهم يجيو يقدروا يموتوا في البحر، الله يستر. وكاين اللي كيوصل وكاين اللي ما كيوصلش، وكيخلي موراه والديه وكيخلي موراه خوتو، وكاين اللي كيخلي ولادو وكيجي. لذلك الاخوان خوتي الشباب، حنا ما بغينا حتى شي واحد يضر، ما بغينا حتى شي واحد. حنايا كنبغيو غير اننا نكونوا مزيانين. وداك الناس اللي كيهبطوا في شهر 8 للمغرب، الله يرحم لكم الوالدين، ما تبقاوش تفيشوا على عباد الله، وتقول لهم حقا، وتبقاو تبني لهم القصور في السماء، وتقول لهم ها شنو كاين، شنو كتبقى ديروا فيهم. وريو لهم وقول لهم اوروبا شنو هي وشنو هي. راه ما درت حتى داك الطوموبيل، حتى راه ما عرف شنو تبقاش تهبط وتبقى تبجح عليه وتفهم عليه وتقول له حقا، وتبقى تبان عليه بالسياره ولا بهذه ولا بهذه. الانسان يبقى يعيش الواقع.
خلينا من داك الكذوبات وداك الناس اللي كيبقاو تهبطوا من هنايا. الاغلبيه ديال الناس انا كنهضر مع داك صحاب اللي كيهبطوا من هنا للمغرب كلهم تيهبطوا. داك صحاب الصاك معلقوا على جنبه وهو به المغرب وبقى يدور به 100,000 داك الشهر كامل ولا ما عرفتش شحال داك الفاكونس كامل وكيدور به في الشارع ما تلقى فيه حتى 10 دراهم. الله يرحم لكم الوالدين، ما تبقاوش تبينوا على عباد الله، وري لهم فسروا لهم، راه تا هما ناس عندهم مشاعر وعندهم احاسيس. خص الانسان يعرف شنو كيدير، خص الانسان يوعي بنادم، مابقاش غير ينزل من هنا من هنا للمغرب ويبقى يبين راسو بلا راه في الطوموبيل ولا في شي حاجه. لذلك الاخوان الانسان مابقاش يثق في بنادم، مابقاش يقول لك حق يبني لك القصور في السماء ويبقى يقول لك راه اوروبا تجي قانوني تخدم، عارف راسك انك تجي تخدم، ماشي تجينا تكرفص وجي تبات تحت القناطر او لا يجي تكرفصوا عليك البوليس او لا يجي يديروا لك شي مشكل ولا شي منتف. اوروبا تجي قانونيا تجي تخدم، هادشي اللي كنعرف انايا. باش تجي لهنا تغامر بحياتك وتخلي عائلتك وتخلي والديك وتم جاي لهنا وتكرفص وما تلقاش اللي يدخلك، كذب عليك كذاب. اوروبا انا ضربت فيها 5 سنين بحكم التجربه البسيطه اللي عندي هنايا، راه ما كاينش اللي يعقل عليك، نقولها لك. الحمد لله جيت قانونيا ولقيت فين نسكن، لقيت فين نخدم، ما جيتش حارق او لا جيت باش نتكرفص. انا عندي الوراق ديالي وكنشوف الناس مساكن كيعانوا داك اللي ما عندهمش الوراق، وانا عارفهم وحاسس بهم مساكن راهم حاليا في هذا الوضع هذا ديال كورونا. كاينين الناس اللي ما عندهمش فين يسكنوا. فكر صاحبي رحنا في هذا الوضع هذا، الناس ما عندهمش فين يسكنوا، كيسكنوا تحت كيديروا داك التشابولات، كيديروا داك الاخر كيمشيو كينعسوا تحت القناطر كينعسوا. علاش اخويا؟ علاش تجي انت من بلادك معزز مكرم، كنتي جالس مع والديك واكل شارب. لذلك الانسان قبل ما يدير واحد الخطوه يفكر قبل ما يجي لهاد الارض السعيده. اوروبا راه ماشي هي راه الجنه ولا شي حاجه، اوروبا راه الناس كتجي لها قانونيه وكتخدم. وداك الناس اللي كيهبطوا للمغرب في شهر 8 داك الفاكونس ديال والو يبقى ماشي كلشي، انا ما كنقولش كلشي، البعض كيبقى يمشي كيبين راسو على عائلته وعلى خوتو هابط بالطوموبيل، ولا تلقى ديك الطوموبيل غير كيهبط بها وصافي، هنا ملي كيجي كيحطها ما يبقاش باش يدير فيها المازوت. خوتي ما تبقاوش ترسموا الاحلام الخاويه، عيشوا الواقع. اسبانيا ولا اوروبا بصفه عامه راه اللي كيجي لهنا خصو يجي قانونيا ويجي باش يخدم. انا ماشي ضد ان الانسان ما يجيش لاوروبا، يجي يقلب على مستقبل ديالو، ولكن يجي بطريقه قانونيه، ما تكرفش وما يجيش يرمي راسو في البحور يوصل ولا ما يوصلش. لذلك الاخوه الله يرحم لكم الوالدين، الشباب ديالنا ما ترميوش راسكم في التهلكه. راه حنا ما باغيينش الشباب ديالنا يضيع. دابا راني غير كنهضر من قلب الدار، كندير هاد الفيديوهات من قلب الدار، ولكن ان شاء الله ملي تزول هاد الجائحه ديال كورونا غادي ننزلوا لارض الواقع ونسجل لكم فيديوهات وتشوفوا الواقع كي داير. الناس اللي عندهم الاوراق ومع ذلك كيعانيوا، فما بالك اللي ما عندوش الاوراق. حنا ما بغينا حتى شي واحد من خوتنا يتكرفس. هنا الاسبان براسهم كيمشيو لدول وحده اخرين، وما راك عارف اسبانيا راه عندهم القانون ديالهم، كيقدر يمشي في اي دوله، كيمشي كيقلب على افاق، حتى هو كيمشي قانونيا، ما كيمشيش حارق، كيمشي يخدم. حنا كذلك الا جا شي واحد من المغرب ولا من تونس ولا من الجزائر ولا من اي بلاد عربيه انه يجي يخدم، يجي عن طريق بطريقه قانونيه، ما يجيش يبقى يتكرفس ويتلاح. والناس اللي كتسمع ان اوروبا وتبقى تبني القصور الخاويه وداك التخربيق. خصنا نعيشوا الواقع. اللي عنده شي خدمه في المغرب وكيكسب منها واخا غير حاجه بسيطه، ماشي مشكل يعرف راسو انه في واحد الخير. اولا كيشوف والديه، اولا كيشوف صحابه، كيشوف الاهل ديالو، كيشوف الاصدقاء ديالو، والحمد لله عايش وما خصو حتى خير ومعزز مكرم، ما كينعش في الزنقه وكل شيء متوفر له. ماشي يجي لهنايا وما كيكون في المغرب في بلادو عايش في دارو، وملي كيجي لهنايا كيتكرفص ولا كينعس في الزنقه، ولا ما كيلقاش شي واحد اللي يقويه ولا شي حاجه، كينعس في الزنقه وكيبقى يتكرفص. راه الصيف نقولوا ماشي مشكل، راه الشتاء والبرد ملي كيكون هنا الشتاء والبرد، راه البرد ديال اوروبا راه ماشي هو ديال الدول العربيه بحال المغرب الجزائر. حنا الحمد لله. اما هنايا ملي كيراه في قلب الدار وخصك شوفو، خصك باش تدفى،
فما بالك لو داك الانسان اللي كينعس مسكين في الزنقه، كيجي من المغرب حارق وكيوصل لهنا بواحد مشقه الانفس، وفي الاخر شنو كيلقى الشارع ينعس فيه. لذلك الاخوان الاخوت الله يرحم لكم الوالدين، حاولوا انكم تبارطاجيو معنا هذا الفيديو هذا وتوصلوا هذه الرساله للشباب شحال ما وصلت مزيان، وتشاركوا معنا باش توصل الرساله ديالنا للشباب اللي كيفكر انه يجي للخارج. انا معاك تجي للخارج، ولكن يجي خويا بطريقه قانونيه. والله العظيم وربي شاهد على ما اقول، تجيب كنقول لك بالقلب انا باش ما تكرفص، تجيب بطريقه قانونيه. علاش؟ لان انا شفت كيقول لك سال المجرب لا تسال الطبيب. انا شفت المعاناه ديال الشباب اللي هنايا مساكن ما كيلقاوش فين، وما كاينش اللي غيقول لك اجي تدخل للدار ولا اجي نجلسك عندي 10 ايام ولا 15 يوم ولا لا. كلها راسي يا راسي، كلها كيقول راسي يا راسي، كلها كيقول راسي يا راسي، الا من رحم ربك 1% 10% 3 4%. ما نقدرش نقول لك 100% ولا. راه الناس هنايا كلها كيقول راسي يا راسي، والمعيشه كتكون غاليه والكرا غالي، وبزاف بزاف بزاف ديال المعاناه اللي كيعانيها هادو. غير يعني اختصرت انايا بعض الاشياء من بزاف، غير بعض الاشياء من بزاف. لذلك الاخوان كنتمنى الاخوان ديالنا الشباب ديالنا الله يجازيكم بخير، اننا نفكروا قبل ما نديروا نقدموا على الخطوه ديال الحريق. انا كنهضر على خطوه ديال الحريق. اما اللي بغى يجي لاوروبا بطريقه قانونيه يجي، وعارف راسو غادي يجي يخدم وعنده فين غيجلس، مرحبا يجي. ولكن باش تمشي ترمي راسك للتهلكه راه ربي ما يبغيش، وحنايا ما نبغيوش على الاخوان ديالنا اللي كيعانيو كيعانيو في الشوارع هنايا، اولا ما عندهمش خدمه، اولا كيقلبوا اللي يعطيهم ياكلوا ولا شي حاجه. كيكون الانسان معزز مكرم في دارو، كيجي لبلادات الناس كيتكرفص، ما كيلقى ما ياكل، ما كيلقى ما يخدم، كيضطر انه يسرق. راه بزاف ديال الدراري كنعرفهم كاينين اللي جلسوا هنا 15 عام، كاين جلسوا هنا 12 عام، كاين اصدقاء عندي هنا 8 سنين، كان عندي اصدقاء ديالي 8 سنين هنا في اوروبا وما داروش الاوراق. شنو هو السبب؟ كيجي لهنا ما كيلقى ما كيدير، كيمشي يسرق، كيوسخ الدوسي ديالو عند البوليس هو ملي كيبغي يجي يدير الاوراق ديالو كيرفضوا له، كيقولوا له نتايا كنتي اسلوب سلوك ماشي هي هذيك هنايا في ديك 3 سنين الاولى اللي كنتي اللي كتسنى باش دير الاوراق ديالك. لذلك الاخوان الله يجازيكم بخير، نفكروا قبل ما نقدموا على شي خطوه انها غادي تؤدي بنا لواحد الهلاك. اخوان ديالنا الله يجازيكم بخير، الا عجبكم الفيديو حاولوا انكم تشاركوا معنا وتعملوا بارطاجي وتفيدونا بالتعليقات ديالكم. ونتمنى ان شاء الله ملي غادي تزول هذه الجائحه هذه ديال كورونا غادي نهبط لارض الواقع وغادي نجيب لكم فيديوهات جداد. لذلك كنتمنى من الاخوان انه يديروا معنا مشاركه ويفيدونا بالتعليقات ديالهم. والسلام عليكم حتى شي فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.